أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نحن بصدد ذكر أبي بكر رضي الله عنه، وسيستمر اليوم أيضا. هناك غزوة تسمى غزوة حمراء الأسد، فقد ورد عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رجع من أحد يوم السبت، فلما طلع الفجر من يوم الأحد أذن بلال، وجلس ينتظر خروج النبي صلى الله عليه وسلم، فأتى عبد الله بن عمرو بن عوف المزني يطلب النبي صلى الله عليه وسلم، فلما خرج قام إليه وأخبره أنه أقبل من أهله، حتى إذا كان بملل إذا قريش قد نزلوا بها، وهو موضع على بعد 28 ميلا من المدينة. فسمع أبا سفيان وأصحابه يقولون: ما صنعتم شيئا، أصبتم شوكة القوم وحدهم ثم تركتموهم ولم تبيدوهم. فقد بقي فيهم رؤوس يجمعون لكم، فارجعوا نستأصل من بقي. وصفوان بن أمية يأبى ذلك عليهم، أي أنه كان أيضا جالسا في الكفار، فبدأ يمنعهم من هذا ويقول: يا قوم لا تفعلوا، فإن القوم قد حربوا، وأخاف أن يجتمع عليكم من تخلف من الخروج، فارجعوا والدولة لكم، فإني لا آمن إن رجعتم أن تكون الدولة عليكم. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر وعمر رضي الله عنهما، فذكر لهما ما أخبره به المزني، فقال: يا رسول الله، اطلب العدو ولا يقيمون على الذرية. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الصبح ندب الناس وأمر بلالا أن ينادي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركم بطلب عدوكم، ولا يخرج معنا إلا من شهد القتال بالأمس، أي من كان موجودا في الحرب بأحد. ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بلوائه وهو معقود لم يحل من الأمس، فدفعه إلى علي بن أبي طالب، ويقال دفعه إلى أبي بكر الصديق. على أي حال، لما بلغ جيش المسلمين حمراء الأسد التي تقع على بعد 8 أميال من المدينة، أوجس المشركون خيفة وتوجهوا نحو مكة تاركين رجوعهم إلى المدينة.
غزوة بني النضير. كانت تلك الغزوة في السنة الرابعة للهجرة. لقد خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى بني النضير مع جماعة صغيرة، وهناك روايات كثيرة عن سبب خروج النبي صلى الله عليه وسلم إليهم. وورد في إحداها أنه صلى الله عليه وسلم ذهب لأخذ دية لرجلين من بني عامر، وكان معه قرابة 10 من أصحابه، وفيهم أبو بكر وعمر وعلي رضي الله عنهم. فلما تكلم صلى الله عليه وسلم معهم قالوا له: نعم يا أبا القاسم، حتى تطعم وترجع بحاجتك. وكان صلى الله عليه وسلم جالسا إلى جنب جدار من بيوتهم، فخلا بعضهم ببعض وقالوا: إنكم لن تجدوا الرجل على مثل هذه الحالة. فمن رجل يعلو هذا البيت فيلقي عليه صخرة فيريحنا منه. فقال أحد ساداتهم وهو عمرو بن جحاش: أنا لذلك. خالفهم زعيمهم الآخر سلام بن مشكم وقال: لا تفعلوا، والله لا يخبرن بما هممتم به، إنه لا نقض للعهد الذي بيننا وبينه. فلما صعد ذلك الرجل ليلقي الصخرة، أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم الخبر من السماء بما أراد القوم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم مظهرا أنه يقضي حاجته، وترك أصحابه في مجالسهم ورجع مسرعا إلى المدينة. وبعد وصوله إلى المدينة أرسل إليهم محمد بن مسلمة رضي الله عنه أن أخرجوا من بلدي، يعني المدينة. فلا تساكنوني بها، فقد هممتم بما هممتم به من الغدر. لقد أجلهم النبي صلى الله عليه وسلم 10 فأبوا وقالوا: لن نترك أرضنا. فتهيأ الناس لحربهم، فلما اجتمع الناس خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم لمواجهة بني النضير. حمل علي راية الحرب، حاصر النبي صلى الله عليه وسلم حصونهم، ولم يأتي أحد لمساعدتهم. ولما جاء وقت العشاء رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيته في 10 من أصحابه، واستعمل على العسكري علي بن أبي طالب ويقال أبا بكر رضي الله عنهما. ولزم رسول الله صلى الله عليه وسلم حصارهم، وقذف الله في قلوب اليهود الرعب، فسألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يجليهم ويكف عن دمائهم، على أن لهم ما حملت الإبل من أموالهم إلا الحلقة، أي آلة الحرب. فقبل صلى الله عليه وسلم. وفي رواية حاصرهم النبي ل15 يوما، كما ورد في رواية أخرى اختلاف في عدد أيام المحاصرة. لقد وزع النبي صلى الله عليه وسلم على المهاجرين جميع الغنائم من غزوة بني النضير بعد إذن الأنصار. فقال أبو بكر: جزاكم الله يا معشر الأنصار خيرا. غزوة بدر الصفراء الموعد. هذه الغزوة وقعت في العام الرابع من الهجرة، وسببها أن أبا سفيان بن حرب لما أراد أن ينصرف يوم أحد نادى بصوت عال: موعد ما بيننا وبينكم بدر الصفراء، فنقتتل.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن الخطاب: قل له نعم إن شاء الله. فافترق الناس على ذلك. ورجعت قريش فأخبروا من قبلهم بالموعد. كانت بدر صفراء ماء مشهور بين مكة والمدينة، أي بين وادي صفراء وجار، وعلى بعد 150 كيلومترا من المدينة. وكان في الجاهلية سوقا تقام لهلال ذي القعدة إلى 8 ليال. فلما دنا الموعد كره أبو سفيان الخروج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحب ألا يوافي رسول الله صلى الله عليه وسلم الموعد. وكان أبو سفيان يظهر أنه يريد أن يغزو رسول الله صلى الله عليه وسلم في جمع كثيف، فيبلغ أهل المدينة عنه أنه يجمع الجموع وتسير في العرب، فيهاب المسلمون ذلك. وفي رواية جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر رضي الله عنهما وقال: يا رسول الله، إن الله تعالى مظهر دينه ومعز نبيه، وقد وعدنا القوم موعدا لا نحب أن نتخلف عنه، أي سيرى الكفار ذلك هذا جبنا، فسر أنت بحسب وعد الله تعالى، فوالله إن في ذلك لخيرا. فسر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذلك. أي عندما علم أن أبا سفيان وغيره يعودون جيشا، جعل عبد الله بن رواحة أميرا على المدينة بعده صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم جعل عبد الله بن أبي بن سلول أميرا عليها، وسلم الراية عليا رضي الله عنه، وانطلق مع 1500 من المسلمين إلى بدر. قام المسلمون بالبيع والشراء في سوق في بدر، وربحوا كثيرا في هذه التجارة. أقاموا هنالك 8 أيام ثم عادوا إلى المدينة. لقد قام المسلمون بالتجارة في السوق المذكورة، واضعين في الحسبان أن الحرب ناشبة على أي حال، وإن لم تنشب فلا بأس في التجارة، وربحوا كثيرا في هذه التجارة. وبيان ذلك كما ذكره حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه: لما انصرف أبو سفيان يوم أحد تحدى المسلمين فقال: موعد بيننا وبينكم بدر الصفراء رأس الحول، نلتقي فيه فنقتتل. فقبل النبي صلى الله عليه وسلم هذا التحدي، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم في العام الرابع للهجرة في أواخر شهر شوال مع جماعة من 1500 صحابي، واستخلف في المدينة عبد الله بن أبي. وفي جهة أخرى خرج أبو سفيان بن حرب مع جيش قريش من 2000 جندي، ولكن رغم انتصاره في أحد وجيشه الكبير كان قلبه خائفا، ومع أنه كان يسعى للقضاء على الإسلام، ولكنه ما كان يريد مواجهة المسلمين ما لم يجمع عددا كبيرا من الجيش. كان في مكة إذ أرسل إلى المدينة شخصا اسمه ناعم، وهو من قبيلة محايدة، وأوصاه بأن يرهب المسلمين ويلقي عليهم كلاما كاذبا ويمنعهم من الخروج للحرب كيفما أمكن. فجاء هذا الشخص إلى المدينة وحكى في المدينة حكايات كاذبة عن تحضير قريش للحرب وعن قوتهم وحماسهم، وأحدث قلقا في المدينة حتى خاف بعض ضعيفي الطبع من الخروج. ولكن حين دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخروج وقال في خطابه:
إننا قد قبلنا تحدي الكفار ووعدناهم موعدا ولا نستطيع أن نتخلف عنه. فإذا كنتم تخافون فاعلموا أنني لأخرجن وإن لم يخرج معي أحد وأواجه العدو وحدي. حين سمع الناس هذا الكلام زال عنهم الخوف واستعدوا للخروج معه صلى الله عليه وسلم بكل حماس وإخلاص. خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة مع 1500 من أصحابه، وخرج أبو سفيان من مكة مع 2000 جندي. ولكن شاء قدر الله أن وصل المسلمون في بدر حسب وعدهم، ولكن جيش قريش عاد إلى مكة بعد قطع مسافة وجيزة. وتفصيله أن أبا سفيان حين علم بفشل نعيم في مهمته وقع الخوف في قلبه وعاد مع جيشه من الطريق قائلا: هذا عام جدب، والناس في ضيق شديد ولا يصلح فيه القتال، وسوف نهاجم المدينة بعدة وعتاد أكثر في عام خصب. أقام جيش المسلمين في بدر 8 أيام. كانت السوق تقام هناك في أوائل ذي القعدة، فأقاموا 8 أيام والسوق قائمة، فربحوا بالتجارة كثيرا، وجعلوا رأس مالهم ضعفين بسبب التجارة في 8 أيام. فلما انتهت السوق ولم يأتي جيش قريش، عاد النبي صلى الله عليه وسلم من بدر ووصل المدينة، وعادت قريش إلى مكة وبدأوا يستعدون للغزو على المدينة. وهذه الغزوة تسمى غزوة بدر الموعد. غزوة بني المصطلق حدثت في السنة 5 للهجرة، وتسمى غزوة المريسع أيضا. بنو المصطلق بطن من قبيلة خزاعة، وكانوا يقيمون عند بئر يدعى المريسع، وكانت تبعد عن الفروع مسافة يوم، وكانت بين الفروع والمدينة 96 ميلا. وعند العلامة ابن إسحاق حدثت غزوة بني المصطلق في السنة 6 للهجرة، وعند موسى بن عقبة في السنة 4 للهجرة، وعند الواقدي في شعبان من العام 5 للهجرة. وهذا ما كتبه مرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا. على أي حال، حين بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن بني المصطلق ينوون الهجوم على المسلمين، خرج إليهم مع 700 شخص في شعبان من العام 5 للهجرة، وأعطى راية المهاجرين أبا بكر رضي الله عنه، وبحسب رواية أخرى أنه أعطاها عمار بن ياسر رضي الله عنه، وراية الأنصار سعد بن عبادة رضي الله عنه. واقعة الإفك. وتفصيلها هي أن عند العودة من غزوة بني المصطلق ألصق المنافقون بالسيدة عائشة بنت أبي بكر تهمة، وهذه الواقعة معروفة في التاريخ بواقعة الإفك. وردت عنها رواية للسيدة عائشة رضي الله عنها في صحيح البخاري، وقد ذكرتها في تذكرة صحابي آخر، ولكن من الضروري بيانها هنا في ذكر أبي بكر رضي الله عنه أيضا. عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه، فأيتهن خرج سهمها خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه. قالت عائشة: فأقرع بيننا في غزوة غزاها، فخرج سهمي، فخرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما نزل الحجاب، فأنا أحمل في هودجي
وأنزل فيه، فسرنا حتى إذا فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوته تلك وقافل ودنونا من المدينة قافلين، آذن ليلة بالرحيل، فقمت حين آذن بالرحيل فمشيت حتى جاوزت الجيش، فلما قضيت شأني أقبلت إلى رحلي فإذا عقد لي من جزع ظفر قد انقطع، فالتمست عقدي وحبسني ابتغاؤه، وأقبل الرهط الذين كانوا يرحلون لي فاحتملوا هودجي فرحلوه على بعيري الذي كنت ركبت وهم يحبسون أني فيه. وكان النساء إذ ذاك خفافا لم يثقلهن اللحم، إنما تأكل العلقة من الطعام. فلم يستنكر القوم خفة الهودج حين رفعوه، وكنت جارية حديثة السن، فبعثوا الجمل وساروا، فوجدت عقدي بعدما استمر الجيش، فجئت منازلهم وليس بها داع ولا مجيب، فأممت منزلي الذي كنت به، وظننت أنهم سيفقدوني فيرجعون إلي، فبين أنا جالسة في منزلي غلبتني عيني فنمت. وكان صفوان بن المعطل سلمي ثم ذكواني من وراء الجيش، فأدلج فأصبح عند منزلي، فرأى سواد إنسان نائم، فأتاني فعرفني حين رآني، وكان رآني قبل الحجاب. حين عرفني فخمرت وجهي بجلبابي، ووالله ما كلمني كلمة ولا سمعت منه كلمة غير استرجاعه، حتى أناخ راحلته فوطي على يديها، فركبتها فانطلق يقود بي الراحلة حتى أتينا الجيش، بعدما نزلوا موغرين في نحر الظهيرة، فهلك من هلك. وكان الذي تولى الإفك عبد الله بن أبي بن سلول. فقدمنا المدينة، فاشتكيت حين قدمت شهرا، والناس يفيضون في قول أصحاب الإفك، لا يشعر بشيء من ذلك، وهو يريبني في وجعي أني لا أعرف من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللطف الذي كنت أرى منه حين أشتكي، إنما يدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلم ثم يقول كيف تيكم، ثم ينصرف، فذاك الذي يريبني ولا أشعر بالشر، حتى خرجت بعدما نقهت، فخرجت معي أم مصطح قبل المناصع وهو متبرزنا، وكنا لا نخرج إلا ليلا إلى ليل، وذلك قبل أن نتخذ الكنف قريبا من بيوتنا، وأمرنا أمر الأعراب الأول في التبرز قبل الغائط، فكنا نتأذى بالكنوف أن نتخذها عند بيوتنا. فانطلقت أنا وأم مصطح، وهي ابنة أبي رهم بن عبد مناف، وأمها بنت صخر بن عامر خالة أبي بكر الصديق، وابنها مصطح بن أثاثة. فأقبلت أنا وأم مصطح قبل بيتي وقد فرغنا من شأننا، فعثرت أم مصطح في مرطها فقالت تعس مصطح، فقلت لها بئس ما قلت، أتسبين رجلا شهد بدرا؟ قالت أي هنتاه أولم تسمعي ما قال؟ قالت قلت وما قال؟ فأخبرتني بقول أهل الإفك، فازددت مرضا على مرضي. فلما رجعت إلى بيتي ودخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم دعني سلم ثم قال كيف تيكم؟ فقلت أتأذن لي أن آتي أبوي؟ قالت وأنا حينئذ أريد أن أستيقن الخبر من قبلهما. قالت فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجئت أبوي فقلت لأمي يا أمتاه ما يتحدث الناس؟ قالت يا بني هوني عليك،
فوالله لقلما كانت امرأة قط وضيئة عند رجل يحبها ولها ضرائر إلا كثرنا عليها. قالت: فقلت: سبحان الله، أولقد أتحدث الناس بهذا؟ قالت: فبكيت تلك الليلة حتى أصبحت لا يرقى لي دمع ولا أكتحل بنوم حتى أصبحت أبكي. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد رضي الله عنهما حين استلبث الوحي يستأمرهما في فراق أهله. قالت: فأما أسامة بن زيد فأشار على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي يعلم من براءة أهله وبالذي يعلم لهم في نفسه من الود، فقال: يا رسول الله، أهلك ولا نعلم إلا خيرا. وأما علي بن أبي طالب فقال: يا رسول الله، لم يضيق الله عليك والنساء سواها كثير، وإن تسأل جارية تصدقك. قالت: فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة فقال: أي بريرة، هل رأيت من شيء يريبك؟ قالت بريرة: لا، والذي بعثك بالحق، إن رأيت عليها أمرا أغمسه عليها أكثر من أنها جارية حديثة السن تنام عن عجين أهلها فتأتي الداجن فتأكله. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستعذر يومئذ من عبد الله بن أبي بن سلول. قالت: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: يا معشر المسلمين، من يعذرني من رجل قد بلغني أذاه من أهل بيتي، فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا، ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا، وما كان يدخل على أهلي إلا معي. فقام سعد بن معاذ الأنصاري فقال: يا رسول الله، أنا أعذرك منه، إن كان من الأوس ضربت عنقه، وإن كان من إخواننا من الخزرج أمرتنا ففعلنا أمرك. قالت: فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج، وكان قبل ذلك رجلا صالحا، ولكن احتملته الحمية، فقال لسعد: كذبت لعمر الله، لا تقتله ولا تقدر على قتله. فقام أسيد بن حضير وهو ابن عم سعد بن معاذ فقال لسعد بن عبادة: كذبت لعمر الله، لنقتلنه فإنك منافق تجادل عن المنافقين. فتثاور الحيان الأوس والخزرج حتى هموا أن يقتتلوا، ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر، فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفضهم حتى سكتوا وسكت. قالت: فبكيت يومي ذلك لا يرقع لي دمع ولا أكتحل بنوم. قالت: فأصبح أبواي عندي وقد بكيت ليلتين ويوما لا أكتحل بنوم ولا يرقع لي دمع، يظنان أن البكاء فالق كبدي. قالت: فبينما هما جالسان عندي وأنا أبكي، فاستأذنت علي امرأة من الأنصار فأذنت لها، فجلست تبكي معي. قالت: فبين نحن على ذلك دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم ثم جلس. قالت: ولم يجلس عندي منذ قيل ما قيل قبلها، وقد لبث شهرا لا يوحى إليه في شأني. قالت: فتشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين جلس، ثم قال: أما بعد يا عائشة، فإنه قد بلغني عنك كذا وكذا، فإن كنت بريئة فسيبرئك الله، وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه، فإن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب إلى الله تاب الله عليه. قالت: فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته قلص دمعي حتى ما أحس منه قطرة،
فقلت لأبي: أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال. قال: والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لأمي: أجيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: فقلت وأنا جارية حديثة السن لا أقرأ كثيرا من القرآن: إني والله لقد علمت لقد سمعتم هذا الحديث حتى استقر في أنفسكم وصدقتم به، ولئن قلت لكم إني بريئة والله يعلم أني بريئة لا تصدقوني بذلك، ولئن اعترفت لكم بأمر والله يعلم أني منه بريئة لا تصدقني. والله ما أجد لكم مثلا إلا قول أبي يوسف قال: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قالت: ثم تحولت فاضطجعت على فراشي. قالت: وأنا حينئذ أعلم أني بريئة وأن الله مبرئي ببراءتي، ولكن والله ما كنت أظن أن الله منزل في شأن وحيا، ولا شأن في نفسي كان أحقر من أن يتكلم الله في بأمر، ولكن كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله بها. قالت: فوالله ما رام رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا خرج أحد من أهل البيت حتى أنزل عليه فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء، حتى إنه لا يتحدر منهم مثل الجمان من العرق، وهو في يوم شات من ثقل القوم الذي ينزل عليه. قالت: فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سري عنه وهو يضحك، فكانت أول كلمة تكلم بها: يا عائشة، أما الله عز وجل فقد برأك. فقالت أمي: قومي إليه. قالت: فقلت: لا والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله عز وجل. فأنزل الله عز وجل: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحبسوه، على 10 الآيات كلها. فلما أنزل الله هذا في براءتي قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وكان ينفق على مصطح بن أثاثة لقرابته منه وفقره: والله لا أنفق على مصطح شيئا بعد الذي قال لي عائشة ما قال. فأنزل الله: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال أبو بكر رضي الله عنه: بلى والله إني أحب أن يغفر الله لي. فرجع إلى مصطح النفقة التي كان ينفق عليه، وقال: والله لا أنزعها منه أبدا. قالت عائشة: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل زينب ابنة جحش عن أمري فقال: يا زينب، ماذا علمت أو رأيت؟ فقالت: يا رسول الله،
أحمي سمعي وبصري ما علمت إلا خيرا. قالت: وهي التي كانت تساميني من أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعصمها الله بالورع. هذه رواية طويلة من صحيح البخاري. قال المسيح الموعود عليه السلام: لقد جعل الله تعالى من أخلاقه أنه يزيل نبوءات الوعيد بالصدقة والتوبة والاستغفار. كذلك علم الإنسان أيضا الأخلاق نفسها، كما يثبت من القرآن الكريم والحديث الشريف أن التهمة التي ألصقها المنافقون بالسيدة عائشة رضي الله عنها بمحض خبث طويتهم اشترك فيها بعض الصحابة البسطاء أيضا، وكان منهم صحابي كان يأكل على مائدة أبي بكر رضي الله عنه صباح مساء، فحلف أبو بكر على خطأ صدر من هذا الصحابي، وعهد على سبيل الوعيد بأنه لن يطعمه بعد ذلك عقوبة على خطئه، فنزلت الآية: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. عندها نقض أبو بكر رضي الله عنه عهده وبدأ يطعمه كسابق عهده. فمن أخلاق الإسلام أن المرء إن عهد على سبيل الوعيد فإن نقضه يعد من حسن الأخلاق. فمثلا لو أقسم أحد أنه سيضرب خادمه 50 ضربة بالنعل، لكان العفو عنه نتيجة توبته وتضرعه سنة الإسلام لكي يحصل التخلق بأخلاق الله. ولكن لا يجوز الإخلاف في الوعد لأن الوعد كان عنه مسؤولا وليس الوعيد. ما هو الوعد وما هو الوعيد؟ هذا موضوع منفصل وقد ذكرته مرة من قبل أيضا. على كل حال أتناول الآن بيانة غزوة الأحزاب التي حصلت في شوال من العام 5 من الهجرة، وكانت معركة كبيرة ثالثة بين قريش ومكة والمسلمين، وتسمى غزوة الخندق أيضا. فلما كان قريش ويهود خيبر وكثير من القبائل قد جاءوا مجتمعين للهجوم على المدينة، فقد سميت غزوة الأحزاب نسبة إلى كلمة الأحزاب الواردة في القرآن الكريم. حين أجلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بني النضير ساروا إلى خيبر، فخرج نفر من أشرافهم ووجوههم إلى مكة، فألبوا قريشا ودعوهم إلى الخروج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعاهدوهم جميعا على قتاله وضربوا لذلك موعدا. ثم خرجوا من عندهم فأتوا غطفان وسليمان ففارقوهم على مثل ذلك. وتجهزت قريش وجمعوا أحابيشهم ومن تبعهم من العرب، فكانوا 4000. كان أبو سفيان يقودهم، وفي الطريق انضمت إليهم أحزاب أخرى فصاروا 10,000. فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم فصولهم من مكة، ندب الصحابة وأخبرهم خبر عدوهم وشاورهم في أمرهم، فأشار عليه سلمان الفارسي بالخندق، فأعجب ذلك المسلمين. كان الجانب الشمالي للمدينة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم مكشوفا، بينما الأطراف الثلاثة الأخرى كانت بيوت وحدائق النخيل، حيث كان يتعذر على العدو المرور منها. فقرر النبي صلى الله عليه وسلم حفر الخندق في الجانب المكشوف للدفاع عن المدينة، وبدأ حفر الخندق برفقة 3,000 من الصحابة، وظل صلى الله عليه وسلم يشتغل في أعمال الحفر مع الصحابة لينشط همتهم. حفر الخندق في 6 أيام، وكان طوله 3 أميال ونصف تقريبا. لقد رافق سيدنا أبو بكر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم طول الوقت، وكان ينقل التراب في ثيابه أثناء الحفر، وعمل مع الصحابة الآخرين لتتم أعمال الحفر عاجلا في الموعد. ولم يتأخر عن العمل في الخندق أحد من المسلمين. وكان أبو بكر وعمر رضي الله عنهما ينقلان التراب في ثيابهما، إذ لم يجد مكاتل، وهي من آلات الهدم،
من العجلة، وكانا لا يفترقان في عمل ولا مسيرة ولا منزلة. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم من شدة اجتهاده في العمل يضرب مرة بالمعول، ومرة يغرف بالمسحات التراب، ومرة يحمل التراب في المكتل. وبلغ منه التعب يوما مبلغا فجلس، ثم اتكى على حجر على شقه الأيسر فنام. فقام أبو بكر وعمر رضي الله عنهما على رأسه ينحيان الناس عنه أن يمروا به فينبهوه. حين حاصر قريش ومن معهم من الجنود البالغ عددهم 10,000 مسلم المدينة، كان يقود سيدنا أبو بكر رضي الله عنه جزءا من الجيش الإسلامي. وفي المكان الذي كان يقود فيه الجيش الإسلامي بني مسجد لاحقا سمي مسجد الصديق، وهذا الذكر سيستمر في المستقبل أيضا إن شاء الله. أما الآن فأود أن أذكر بعض المرحومين أيضا، وأولهم السيدة مباركة بيغم التي كانت زوجة السيد مختار أحمد غوندل، فقد توفي في 11 يناير عن عمر يناهز 93 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكانت كنة شودري غلام محمد غوندل رضي الله عنه الذي كان من صحابة المسيح الموعود عليه السلام. كانت المرحومة تخدم الجماعة بكل شوق وحماس، وخدمت بصفتها رئيسة لجنة إماء الله في قرية 99 شمالية. كانت تداوم على الصلاة والصيام، وكانت مواسية للفقراء ومخلصة، فقد علمت الصغار والكبار القرآن الكريم طول حياتها. وكانت موصية أيضا، تركت خلفها 5 أبناء و3 بنات. أحد أبنائها السيد افتخار أحمد غوندل الداعية الإسلامي الأحمدي في سيراليون، وأحد أحفادها السيد فؤاد أحمد غوندل الداعية الإسلامي الأحمدي. وإضافة إليهما هناك عدد من الدعاة وواقفين الحياة من أحفادها، غفر الله لها ورحمها وتقبل دعواتها بحق نسلها. الذكر التالي اليوم هو للمرحوم مير عبد الوحيد رحمه الله، الذي توفي في الليلة بين 12 و13 من يناير. إنا لله وإنا إليه راجعون. وكان عمره 58 سنة. كان أول أحمدي في عائلته جد والده السيد مير أحمد دين، الذي كان قد بايع على يد سيدنا الخليفة الأول رضي الله عنه في العام 11 من القرن الماضي. وكان أحمديا وحيدا في عائلته، وأول أحمدي عائلة والدته جده حضرة شيخ الله بخش من بنون. أما جد عبد الوحيد فكان اسمه عبد الكريم. كان جده شغوفا بالدعوة والتبليغ، ولذلك اشتهر بالمولوي عبد الكريم في بشاور. وكان جده مولعا بكثرة المطالعة، واتخذ مكتبة خاصة له. وفي الأيام التي كان وفد الجماعة يحضر في مجلس الشعب الباكستاني تحت قيادة حضرة الخليفة الثالث عام 1974، مست الحاجة إلى بعض الكتب النادرة، فوجدوها في مكتب جده. هذا ما رواه أخو زوجة المرحوم. في 9 سبتمبر 2020 رفعت ضد عائلة مير عبد الوحيد القضية في المحكمة تحت البند 295 سي بتهمة باطلة بالإساءة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقام المشايخ مع عامة الناس بمحاصرة بيته، ولكن الشرطة أخرجته مع عائلته من بيته وأوصلتهم إلى مدينة راولبندي. وبعد أيام داهمت الشرطة بيتهم في راولبندي ليلا، واعتقلت ابن المرحوم السيد عبد المجيد. رزق الله تعالى مير عبد الوحيد ابنين وبنتا، وأحد ابنيها الذي ذكرته آنفا أعني عبد المجيد المعتقل لا يزال في السجن أسيرا في سبيل الله. وقد توفي مير عبد الوحيد وابنه هذا في السجن، ولم يتمكن من حضور جنازة والده. غفر الله للمرحوم وألهم ذويه الصبر والسلوان، وهيا الأسباب للإفراج العاجل عن ابنه الأسير في سبيل الله تعالى الذي عمره حوالي 20 عاما.
والذكر الثالث هو للمرحوم سيد وقار أحمد شاه من الولايات المتحدة الأمريكية، حيث توفي في 17 يناير الجاري إثر نوبة قلبية وعمره 58 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وزوجة المرحوم هي ابنة حفيد حضرة ميرزا بشير أحمد من طرف أمها، وابنة حفيدة حضرة ميرزا بشير أحمد من طرف أبيها، وهكذا فهي من عائلة حضرة المسيح الموعود عليه السلام. وقد تزوجت من المرحوم شاه. تقول زوجته السيدة شازيه خان: أمرني حضرة الخليفة الرابع بالدعاء من أجل هذا الزواج، فقمت بالدعاء وأبديت رضاي به، فوافق حضرة الخليفة الرابع على هذا الزواج، أي حضرته هو الذي اقترح هذا الزواج. وقالت زوجته أيضا: في حياتنا الزوجية الممتدة إلى 33 عاما صار السيد وقار آخذا بيدي، لقد سد كل حاجة لي وراعى كل رغبة لي، كان أبا رائعا، لم يعمل شيئا لنفسه، كان إنسانا بسيطا ولم تكن له رغبة شخصية، وإذا كانت هناك رغبة شخصية فكان يضحي بها من أجل أهله. وتقول أيضا: إن أجمل يوم في حياتي هو ذلك الذي قال فيه لأحد بكل فخر: إني أذهب إلى المسجد وأردد هنالك عهدي، وليس ثم شيء أهم لي من الوفاء بعهدي هذا، وإني أستطيع أن أضحي بكل شيء من أجل هذا العهد. وأنا أقول: لم يكن قول المرحوم هذا مجرد كلام فارغ، بل قد رأيته صادقا في قوله هذا، وإني أعلم أنه قد مر باختبار قاس، ولكنه وفى بعهده هذا الذي عهد فيه على إيثار الدين على الدنيا، وظل وفيا به غير مبال بأي قريب من أقاربه في هذا الشأن، ولم يتخذ أي خطوة خارج طاعة الخلافة قط. تقول زوجته أيضا: كان زوجي يطيع حتى في الأمور التي كان لا يفهمها، وكان يقول: إنما علينا الطاعة. كان بطبعه كثير الشكر، وكان يأمرني بذلك أيضا، لم يقصر في التضحيات المالية قط. وقال ابنه العزيز سيد عادل أحمد، وهو داعية تخرج من الجامعة الأحمدية بكندا ونال شهادة شاهد: كان والدي إنسانا بسيطا ومخلصا بفضل الله تعالى، لم يهتم بنفسه قط، بل كان يهتم دائما بحاجات أولاده كلهم وحاجات أمنا. لم يكن يشتري شيئا لنفسه، بل كنا نضطر مرارا لتذكيره بأن ينفق على نفسه أيضا. كان شديد الاحترام للدعاة ولنظام الجماعة. وكتب صهره السيد محمود أحمد خان الذي هو حفيد حضرة ميرزا بشير أحمد من طرف أمه، وحفيد حضرة نواب مبارك بيغم من طرف أبيه: كان السيد وقار صهري طيب الأخلاق جدا ومضيافا، لم أرى على وجهه مللا قط، مهما كثر عنده الضيوف، وأيا كان الضيف، ومهما حل به مكروه. وقال أيضا: في البداية كان يكثر من نصح ابنه عادل بسبب تصرفاته الخالية من المسؤولية، ولكنه لما وقف وقار حياته لخدمة الدين تغير سلوك أبيه معه، وصار أقرب أولاده إليه، وبدأ يكرمه ويجليه جدا. وكتب السيد منير أحمد أمير جماعتنا في أبو ظبي الأسبق: عندما كان المرحوم وقار مقيما مع عائلته في أبو ظبي بسبب وظيفته صارت بيننا أواصر عائلية أيضا. كان المرحوم موظفا في البنك، وكان محترفا في عمله. كان من شمائله البارزة بساطة الطبع، كان شديد الولاء للجماعة ونظامها، ومفعما بعواطف المحبة والطاعة تجاه الخليفة إلى أقصى الحدود. وقال أيضا:
قدم بيته بكل بشاشة لسد حاجات الجماعة من إقامة صلاة الجمعة وغيرها من الاجتماعات، إلى أن انتقل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وفقه الله تعالى لخدمة الجماعة بوصفه مدققا داخليا أيضا. وكتب السيد هاشم أكبر: لقد علمت معه فوجدته مفعما بعواطف خدمة خلق الله دائما. تغمده الله بواسع رحمته ومغفرته، وتقبل أدعيته بحق أولاده. سوف أصلي الجنازة على كل هؤلاء المرحومين بعد أداء الصلوات إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.